صافي قلنا لا كيسيون 1 اش قالت لنا كالكولي في 0 et في 1 الا بغينا في 0 فين غادي نمشيو نحسبوها في لا سويت في فهمنا دونك غادي نمشي لفي في 0 تيكال في 0 بدلت هاد ان هذا ب 0 دونك هذا حتى هو ب 0 يعني 0 دونك يو 0 موان 2 يعني 0 موان 2 هي موان يا 0 موان 2 اللي هي موان 2 ديريكتومون دونك هذا هو في 0 دابا بغيت نحسب في 1 الا بغيت في 1 فوالا الا بغيت في 1 في 1 قلنا تساوي يو 1 موان 2 دونك خاصنا يو 1 حنا يو 1 ما عندناش دونك خاصنا نحسبوا يو 1 فين في يو فوالا الا بغينا نحسبوا يو 1 الا بغينا نحسبوا يو 1 خاصنا نمشيو ل يو هي يو 0 عندنا يو 1 ايغال 1 sur 2 ها هي يو 0 يو 0 بلس 1 دونك هي 1 sur 2 fois 0 بلس 1 اللي هي 1 دونك في 1 هي شحال في 1 هي 1 موان 2 اللي هي موان 1 دونك هذه هي في 1 دابا عاد جاوبت الا جبتوا بالك كاين 3 كيسيون في وسط هاد لا كيسيون هادي غادي نمشي دابا لا كيسيون 2 هي اللي جدها عليكم montrons que Vn est géométrique de raison maintenant la raison de raison 1 sur 2 voilà اشنو هي بدا une suite géométrique de raison 1 sur 2 اشنو هي la définition ديال une suite géométrique ملي تنبغي نبين بلا واحد لا سويت est géométrique خص اول حاجه نبين انا Vn plus 1 égale واحد لو نومبر هنا fois Vn هاد لو نومبر اللي عندنا هنا تيتسمى لا ريزون صافي دونك اشنو هي اون سويت جيومتريك دو ريزون 1 sur 2 دونك خصنا نلقاو ان في ان بلس 1 ايغال 1 sur 2 فوا في ان خصنا نحسبوا في ان بلس 1 ونلقاوها هي 1 sur 2 فوا في ان دابا ديال هنا فين كاين الاشكال هو باين اشنو هي الجيومتري كيفاش تندير لها غادي تمشيو بهذه الطريقه اللي قلت لكم غادي نقول لكم دابا بالضبط تبعها بالحرف تمشي لفي ان تنحط قدامي في ان شنو نقول لك شي حاجه شنو هي قولي نديرو هذيك في ان لا هي تضرب على فاصون شكل هذاك نطر واحد النهار سولتها قلت واش كبرتوا على برا جيتوا المغرب قالت لي لا هي راه واخا رطول البال واخا المهم ما عندناش لا بصح لا بصح رطول البال غادي نشد معايا في ان هاد في ان نحطها قدامي هاكا نمشي باش حتى الاستاذ اللي بيصحح يفهمني اش تندير غادي نحط قدامي في ان ايغال يو ان موان 2 فهمنا تنمشي هاد ان تنبدلو بان بلس 1 صافي دونك غادي نمشي بغا تولي عندي في ان بلس 1 ايغال يو ان بلس 1 موان 2 يو ان بلس 1 راه عندنا في التمرين اللي هي شحال قلنا 1 sur 2 un plus 1 1 sur 2 un plus 1 هادي هي يو ان بلس 1 موان 2 صافي ديما دائما تنعوض وتنحسب وتعطينا هي 1 sur 2 un plus 1 moins 2 بكالكولاتريس هي moins 1 اش غادي ندير قلنا خص يكون عندنا شي نومبر فوا شي حاجه اشنو هي هاد العمليه سميتها التعميل دونك باش غادي نعمل هذا اللي مضروب فوالا بلا غيزون اللي اصلا هما تيعاودوا نبين ان هي هذيك لا غيزون بنعمل ب 1 sur 2 un moins 1 fois 2 sur 1 ياك عقلتوا عليها اللي هي moins 2 صافي حنايا التفصيل الممل بعض المرات تيكون زوين يو ان موان 2 اش تلاحظوا شنو هاد يو ان موان 2 هي في ان هي في ان فوالا فوالا في واحد على جوج في ان فوالا صافي علاش خصني نحطها قدامي باش حتى المصحح الا بغى يشوف يبان ليه كلشي حداه صافي والله يخليكم راه الا ما كتبتش هاد السطر راه بحال ما درت والو إن خصني نبين لا ديفينيسيون ديال une suite alors Vn est une suite alors Vn est géométrique de raison h هاد لو نومبر هذا صافي 1 sur 2 اشنو لو بروميير تيرم ديال فيزو جاوبتها اشنو لو بروميير تيرم ديال في 0 المهم ما عليناش صافي التلفانه فرص باش دويتي معايا انا كنت ناس الا بغيت نكتب في ان اون فونكسيون دو ان في ان اون فونكسيون دو ان بغيت خسرنا البرنامج الماتيماتيسيان الصغير باش نكتبوا في ان اون فونكسيون دو ان خصنا ثلاثه ديال لي زانفورماسيون كانوا عندي بعدا جوج ديال لي زانفورماسيون مهمين عندنا
Les deux informations, l'oulani اللي خصنا le premier terme ديال VN. Le premier terme de VN est اش هو اش le premier terme اللي قلناه هو V0 égale à moins 2 ياك وعندنا la raison de VN هي اش 1 sur 2. 1 sur 2 تكون نفس التمرين وخصنا le type ديال la suite c'est une suite géométrique صافي هادو دائما خاصنا في ان اون فونكسيون دو ان هذه هي اللي تحدد ليا اشنو هي لا غولاسيون باش بغيت نخدم اشنو هي لا فورمول باش غادي نبغي نخدم صافي هاكي غادي نجاوب on a Vn est géométrique est une suite entre parenthèses des suites géométrique de raison 1 sur 2 son premier terme Et V0. Son premier terme est V0 égale à moins 2. Alors, il a qu'un géométrique, alors, quel que soit n appartient à n, Vn égale. Géométrique, la suite géométrique fait le produit. Qu'est-ce que tu veux dire V0, quel est le différence entre arithmétique V0 fois, ou tu as des parenthèses, ou tu as dit la raison اللي هي 1 sur 2 صافي علاش كتبوا لي بارونتيز باش ما تنساوهمش حيت راه اللي نساهم تكتبها غلطه قلنا لو بروميير تيرم لا ريزون بويسونس اش ندير في لا بويسونس تندير هاد لانديس موان هاد لانديس ان موان 0 صافي وتنجي تنغومبلاسي في 0 هي موان 2 فوا 1 sur 2 le tout puissance 0 n قالك 0 لا n moins 0 هي n n moins 0. صافي حنا التكنولوجيا ما تنكتبوش مقاد ما يمكنش موان 2 فوا 1 sur 2 le tout puissance n لا سال الحجر اللي قال لكم لا ما نجيبش موان 0 n moins 0 moins 1 حسبتها لا اشنو هي زعما موان 0 سامبليفيتي ما عنديش الحق نحسب هذه معايا هذه لا بويسونس n صافي وهاني كتبت في n en fonction de n مورا قال لك اون ديدوير u n en fonction de n دائما هاد لا كيسيون تيقول لك مورا فاش يقول لك بين ان واحد لا سويت اريثميتيك او لا جيومتريك هاد لا كيسيون بالضبط ما عندها علاقه لا باريثميتيك لا بجيومتريك عندها علاقه بالمعادلات لا زيكواسيون باش خدامين اش تنجي تمشي نقلب على في ان اللي عطاوني في الاول في التمرين ماشي هذه اللي لقيت فوالا في ان اون فوالا في ان ايغال يو ان موان 2 وتنحل المعادله شنو هو الاكس فيها اشنو مجهول هو يو ان دونك اش غادي ندير غادي تعطينا في ان بنجيب عند هاد موان 2 بتولي هي بلس 2 تيبان لك ايغال يو ان ايكيفالون يو ان ايغال في ان بلس 2 حنا بغينا يو ان اون فونكسيون دو ان قالك ديدوير يو ان اون فونكسيون دو ان فهمنا انا عندي في ان اون فونكسيون دو ان وعندي يو ان تساوي في ان بلس واحد لو نومبر دونك الا بدلت في ان بهاد لا فالور اللي لقيتها اون فونكسيون دو ان دونك لقيت يو ان اون فونكسيون دو ان صافي équivalent ونجي ندير UN égale moins 2 هي Vn fois 1 sur 2 le tout puissance n plus 2 وهنا لقيت UN en fonction de n ما عندناش الحق نحسبوها ما يمكنش تحسبها كاع جرب بحال قلتي f de x بحال قلتي f de x ردوا البال égale moins 2 fois 1 sur 2 puissance x plus 2 غير لا ديفيرونس هاد x هذا ماشي appartient à r il appartient à n لا قلت لك هاد UN راه بحال هادي كنا قلنا اون سويت سيت اون فونكسيون هكا كنا بدينا الكور قلنا يلا نوطاسيون تتبدل اولي باش تكون لنا اف دو اكس تتولي لنا يو تتكون اكس هكا صافي نعم واجا قبيله الاستاذ راه قرب يمشي قولوا لها بالك قرب يمشي نبقاو في نفس الخدمه ردوا البال الا قلت لكم اس ان حنا ما نديروش اس ان الا قلت لكم اس دو 10 S10 égale وهنا واحد لا سويت الي جيومتريك وكلشي الا قلنا جيومتريك دو ريزون مثلا نديرو لا ريزون هي خلينا نخدمو بهاد التمرينات لا ريزون 1 sur 2 نقول لكم في 3 ياك بلس في 4 بلس تال في 10 صافي سميتها ديالنا في 10 S10 عندنا لا سويت في ان est une suite قلنا جيومتريك دو ريزون 1 sur 2 حتى ندير اون فراكسيون قلنا
حيت جيومتريك تندير هاد لا فراكسيون تندير قلنا واحد لا بارونتيز بحال هكا فوا اشنا هو الاولاني عندنا V3 1 moins la raison هي 1 sur 2 صافي وهنايا 1 moins la raison عاوتاني اللي هي 1 sur 2 اش تندير هنا تندير لا بويسونس هنا تندير لا بويسونس هي اشنا هي 10 لا 10 moins 3 بلس 1 فوالا moins 3 بلس 1 منين نجي اللي هي بلس 8 فوالا بعد عطينا هي V3 فاكتور 1 moins 1 sur 2 جا سوق راسك داكشي راسكم صارا مالك انت والله 1 sur 2 فهمنا وتنحسب V3 وتنحسب V3 شحال تسوى الا بغيت نحسب V3 شحال تسوى فين غنمشي نحسبها اش قلت الا بغيت نحسب V3 الاول تاع التمرين لا ماشي الاول ديال التمرين Vn en fonction de n ونحسب V3 صافي V3 هي moins 2 fois 1 sur 2 puissance 3 صافي ونحسبها نحطها قدامي ها هي Vn عندنا Vn قلنا شحال حسبناها هي moins 2 fois 1 sur 2 puissance n دونك V3 قلنا علاش حنا لقينا Vn en fonction de n باش وقت ما بغينا نحسبوا V ديال شي نومبر نحسبوه ديريكت بسم الله عليك بسم الله عليك moins 2 fois 1 sur 2 puissance 3 اللي بغات هي moins 1 sur 4 صافي الا حسبناها كاليكاتريس وبنجي نعوضها هنايا مفهوم هادشي درنا دونك شحال تعطينا اس 10 اس 10 شحال تعطينا قلنا تعطينا هي moins 1 sur 4 fois 2 facteur 1 moins 1 sur 2 le tout puissance 8 فهمتوا هاد لاصون فهمتوا البرانسيب ديالها كي داير فهمتوا البرانسيب ولا لا ما تقولش ما فهمتيش يا الهي ما فهمت هذا يحفظها ما فيهش الفهم في راسك يحفظها ها فين نديرو ان اوتر اكزومبل شوفوا غادي نديرو في 1 نديرو واحد لاصون وحده اخرى نسميها اس 100 صافي V1 plus V2 oui plus V3 وغادي نتال V100 حيت هما كيجيو لنا من هنا يلا بغيت نقول لك واش كنعرفوا جو في 3 ولا ما تعطيكم ديما تعطيكم في لا كاستيون عندنا لا سويت قلنا جيومتريك الا كانت عندي لا سويت جيومتريك وبغيت نحسب لا سوم ديال دي تيرم سكسيسيف يعني متابعين ديال هذيك لا سويت تنخدم بهاد لا فورمول قلنا تنديرو كسر ا كونديسيون تكون لا سويت قلنا جيومتريك اش ندير تندير قلنا تنحل بارونتيز فوا داك الاولاني في داك الصغير فيهم هو في 1 ياك قلنا هو في 1 ياك ها هي في 1 وتندير هنا 1 موان لا ريزون شنو قلنا لا ريزون هي 1 سور 2 في هذا لو كا والاخرى حتى هي 1 موان 1 سور 2 نفس الحاجه تنعاودها الفوق والتحت لا ديفيرونس في البسط اش تنجي تندير هذيك لا ريزون اللي عندي في البسط تنشدها اونتر بارونتيز تندير هذا الاخراني اللي عندي ها هو ناقص هذا الاولاني ناقص الاولاني عرفتي يكون عندك هنا مليار نقصي الاولاني يكون عندك هنا جوج تنقصي جوج يكون عندك خمسه تنقصي خمسه اللي عندك هنا في هذا الاولاني تنقصي هذا اللي درتي هنا في الاول صافي بقى لا في هذا لو كا بيبقى الصون صافي وتندير بحال هكا هي من الاحسن نولف لا فورمول نطبقها تعطينا في 1 قلنا حسبناها ديجا هي موان 1 ياك فاكتور 1 moins 1 sur 2 puissance 100 على 1 sur 2 donc هي moins 2 facteur 1 moins 1 sur 2 le tout puissance 100 بدات تدخل راس شويه هذا هو المهم ما فهمت صافي لا باين صافي ماشي زعما شي حاجه راه غير دابا انت ماشي ما فهمتيش بقى عندك شي بوين دانتيروغاسيون ما جاوبتيش عليه في وسط راسك وتسحب لك انت ما فهمتيش عرفتي طرا حيت ماشي الفهم هي نفهم كلشي نفهم بعدا لو برينسيپ دو باز ديك الساعه دابا نتوما غادي تعاودوا ليكزارسيس ان كامل بوحدكم